الجزائر كتبيع البترول وكتبيع الغاز، ولكن ما كتبيعوش بالثمن اللي هو متداول في السوق العالميه. فهي كما كتعرفوا قوه ضريبه، فاوتوماتيكمون كتبيع لدوك الدول اللي غادي تشري منها بواحد الثمن اللي بخس، حيت هي بوكو باستا وبوكو خش وعندها العلاقه بالزيت. وحتى الطريقه ديال التعامل مع الثروات اللي عندها كتعامل بواحد الطريقه اللي هي شنو، كتستغل الماكسيموم، خدامه غير كتجبد وكتبيع الماكسيموم وباي ثمن كما قلنا من قبل. فملي كتبيع بواحد الثمن باخس من اجل اغراض سياسيه، فاوتوماتيكمون هنا الشعب كيهز الصباع. فملي كتدخل هاد الفلوس هادو ديال البيع وهاد الدوفيز اللي يدخل في هاد القوه الضاربه، فين كتمشي هاد الفلوس هادو في الجزائر اللي هي ضاربه في العمق ديال الغباء. فهاد الفلوس هادي كتزلع وكتشتت، ولكن ماشي على المواطن الجزائري. اول حاجه كديرها كتعطي للبوليزاريو، كتصرف عليها الفلوس الصحيحه. هنا الشعب كيهز الصباع مره اخرى عاوتاني، كتمشي كتشري السلاح ولكن ما كايناش حرب. هنا عاوتاني الشعب كيهز الصباع، كتعطي للدول الافريقيه فلوس اللي بغات وكتحيد عليها الديون باش تبقى معترفه بالبوليزاريو. فهنا عاوتاني الشعب كيهز الصباع. كيجي الدور عاوتاني ديال من؟ ديال اونكل تبول مع شنقريحته دارس مع الاجنحه، هذاك الشيء اللي كيدور عندهم في ذاك الفلك ديال الغباء والحماق، حتى هما ياخذوا جزء من الغنيمه ديالهم. هادشي ما كنقولوش انا، راه تبون بوند ديال المانيا، المخابرات الالمانيه شنو قالت عمكم تبون راه في راس مالو 8 مليار، وشنقريحته عنده 12 مليار. فكذلك عاوتاني الشعب ما عندوش حق في هذه الغنيمه، فهو اوتوماتيكمون كيهز الصباع مره اخرى. ففي جميع المراحل كنلقاو بان بوصباع ديما هاز الصباع وغادي يبقى ديما بحال الطبع. فهنيئا لك، هذه الحقيقه ديالك ايها المبردع.